السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم مليحة يا رب. صحة عيدكم البنات، تعيدوا وتزيدوا، عيدكم مبروك ان شاء الله وينعاد عليكم بالصحة والهنا. وان شاء الله كل وحده راها تشوف فيا نقولها ربي يحقق ما في قلبك، وان شاء الله كل وحده راها متمنيه الزواج ان شاء الله يعني ربي يعطيك برنوس الستر، وكل وحده يعني راها متمنيه الذرية ان شاء الله يا ربي يعمر حجرك. وكل وحده راها في قلبها امنية نقول لك ربي يحققها لك منا للعام الجاي، كل وحده ان شاء الله ربي يحقق لها ما في قلبها. بديت لكم صباحات ربي بهذيك القهوة. شوفوا البنات حطيتكم لهنا الطابله تاع صباح العيد، هذا يعني الكاطو اللي كنت خدمته، خدمت يعني الحلوة تاع الجوز اللي كنت شاركتها معاكم، يعني الحلوة هذيك الغوز طويلة ثاني كنت شاركتها معاكم. درت البقلاوه بعجينه الفيلو وتشارك المعسل، وزدت درت هذيك الحلوة تاع القلب اللي كانت احسن حلوة خدمتها يعني في حياتي البنات، محشيه ما شاء الله بكريمه الزبدة والكراميل طوفيا، جات هي اروع حلوة خدمتها في البنه وفي الطراوه. لهنا كنت وريت لكم بنتي كيفاش لبست لها الصباح وكيفاش تحفت لها. هذه كانت الكسوة تاعها تاع نهار الاول تاع العيد، كنت شريت لها ثاني كسوه في نهار الثاني تاع العيد. شوفوا البنات هاي اللي توري لكم في الحنة تاعها. البنات ما خرجت لهاش الحنة parce que هي تعيف، يعني قيس ما درتها لها شوية هكا ناضت تبكي لي، رحت غسلتها لها كي هي كي خوها ما يحبوش الحنة اللي ولادها كيما ولادي تخبط لي j'aime. وشوفوا لهنا ثاني قدرت لها يعني هذه المشيطه المعروفة النص والنص، كنت حابة نطلقولها mais هي كشغل ما تحبش يعني تزع منه. رحت من جهة واحدة اخرى كي شربوا القهوة وغسلت المواعيني، رحت ندير في الفطور تاعي، درت شوية رشته وعيطت لعجوزتي عايتها وقلت لها يعني ما ديريش الفطور انايا اللي نجيب لك. لهنا كنت درت الرشته تاعي، درت الدجاج واش كان متوفر عندي، ودرت عليه شوية تاع بصل، كركم، فلفل الكحل، راس الحانوت، وما تنساوليش القرفه، يعني دواها القرفه، الرشته دواها القرفه. وكاينين اللي شغل كيعودوا يرشوا فيها بعد ما تفور يديروا لها المزهر، انا ما ندير لهاش المزهر، يعني نكتفي بانه ندير لها غير القرفه. درت لهنا الملح، ومن بعد خليتها تقلات لي مليح مليح، ومرقت بالماء يكون سخون هكذا باش التقليه تاعي يعني ما تروحش، يعني يكمل طيابو، ماشي يعني نقلوه كلش ومن بعد نمرقو بالماء يكون بارد، لا لا نسخنوا الماء هكذا باش تجينا الماكلة بنينه وزاكيه. زدت لهنا الحميصه تاعي، كيما قلت لكم كنت مرقته وغلقت، ومن بعد كي طاب لي الدجاج تاعي نحيته وملحته وقليته باش يديني التحميره، ودرت الخضرة تاعي اللي كانت بطاطا و courgette. البنات حوس الزوج تاعي على اللفت، اللفت ماشي وقته يعني، وهي تجيب باللفت احسن واحسن، mais الجود من الموجود. لهنا كنت غلقت الكوكوط تاعي وريت لكم لهنا درت غير انايا والزوج فطرنا. ومن بعد تيك يعني الطبسي الاخر الكبير اديته لعجوزتي اللي كان فيه les cuisses كيما شفتوا في الدوزين تاعي، كنت دايرة les cuisses ودايره هادو يعني، وديت لعجوزتي. راكم تعرفوا كي تروحوا ضياف تدو الحاجة المليحه للناس اللي راكم رايحين ليهم. افطرنا الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وجيت نشارك فيكم الكسوة تاعي اللي كانت عبارة على قفطان كما قلت لكم، اللي كانت عبارة على قفطان اللي كنت شريته ب 800 الف البنات. الخدمة تاعو خدمة مخدوم باليد، شباب مريح وكتانو خفيف يعني، وتلبسوه في الصيف في الشتاء في الربيع في الخريف، يعني في الفصول في أربعة، وأي مناسبة تحبوا تلبسوه فيها تلبسوه. أهم حاجة حبيتها فيه هذون les pierres اللي فيه مخدومين يعني متنين من الداخل باليد، وجاي مستور يعني تلبسوه مستور يعني قدام الرجال normal، قدام سلافك تلبسيه يعني. ولبستو بزاف بزاف هايلة. شريت له هذون les boucles اللي كانوا تاني بزاف classe. وهايلين. درت مع هذا ال bracelet والخاتم، يعني اللي la bague تاعي اللي ما نحيش كامل من يدي، والساعة. والبنات ما ديروش على يدي هذيك الحموريه، كانت تاع ال vernis كي درتو بنتي، يعني كانت سيحت لي على يدي، امسحته ما حبش يتنحالي. كيما راكم تشوفوا كي نعودوا نصوروا حتى نكملوا نصوروا باش نشوفوا les défauts. البنات لهنا انا ندير هذه الريحة المفضلة عندي، هذه تاع فيوليت، بزاف بزاف نحبها. المكياج تاعي يعني خفيف و simple، ما نديرش بزاف المكياج، fond de teint ما نديرش، يعني ندير غير crème totale هذه اللي جايك شغل فيها شوية تاع fond de teint، وفي نفس الوقت يعني ثم ثم نغسل، ما نحبش بزاف المكياج. كنت شريت تانيك هذا الحجاب اللي بزاف بزاف عجبني ولبسته، هايلة وحلوه ومستور. يعني درت مع هذا الصباط تاعي، الصباط ما شريتوش، كان عندي من قبل، ما حبيتش نزيد نشري parce que دوكي تدخل السخانه واكيد راني راح نشري sandale تكون شابه، راها في خاطري نشريها في ال marron يعني وننسق معاها خمار يكون في ال marron، هي في ال marron والخمار في ال marron، هكذا باش يعني الواحد يبدل شوية اللون. شريت هذا ال cagoule يعني اللي يجي من تحت الخمار، باش كي ندير الخمار بالشكل اللي نحبه يتوافق لي. وشريت ثاني هذا الخمار اللي كان القماش تاعو بزاف هايل وتاع فولاغ كي شغل ويجوز من يعني يجوز منه الهواء، يعني ماشي، شوفوا كيفاش يبان transparent، mais كي ديروا ال cagoule من تحت ما تبانش الرقبة تاعكم وما يبانش شعركم. وانا اهم حاجة انه ما يبانش شعري، ما نحبش يعني دايرة خمار وخارج لي هذوك الشعرات. شوفوا البنات كيفاش يجي حلو في لبسته، مريح، والقماش تاعو بزاف بزاف بارد وهايل. شوفوا البنات اللي هنا كنت رحت لدارنا في العشيه، رحت يعني لبيت شيخي، ومن بعد تيك العشية رحت لدارنا، درنا عشاء يعني خفيف، كانوا يعني الرجال راحوا للجبل شواو، وحنا نسا كنا شوينا غير في الدار. لهنا كنت كملت لكم الفيديو تاعي، ما تنساونيش بال j'aime والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل.